بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدرسة المجد العربية الأهلية المرحلة الابتدائية ترحب بأبنائها وطلابها طلاب الصف الثاني، ومع مادة العلوم، ومع الفصل الثاني بعنوان الحيوانات. سوف نكمل هذا الفصل مع الدرس الثاني وهو بعنوان الحيوانات تنمو وتتغير. الحيوانات تنمو وتتغير. إعداد الأستاذ أحمد سعيد. أهلا ومرحبا بكم أبناء الطلاب. أرجو منكم أن تفتحوا صفحة رقم 60 و61. درس اليوم يبدأ من 60 و61 و62. أهلا ومرحبا بكم. الفصل الثاني يا أبطال بعنوان الحيوانات. درسنا وتعلمنا في الحصة السابقة كيف نصنف الحيوانات. نصنف الحيوانات يا أبطال إلى مجموعتين رئيسيتين، وهما الفقاريات واللا فقاريات. ردد معي يا أبطال. الحيوانات تصنف إلى فقاريات ولا فقاريات. الفقاريات هي التي تحتوي على عمود فقري، أو التي لها عمود فقري. أما اللا فقريات هي التي ليس لها عمود فقري. يبقى إذن الحيوانات تقسم إلى فقاريات ولا فقاريات. الفقاريات، من يعطيني أمثلة؟ درسنا أمثلة في الحصة السابقة مثل الجمل، وهو من الثدييات ويعتبر فقاريات لأن عنده عمود فقري وسلسلة فقرية. أيضا يا أبطال الأسماك لها عمود فقري، أيضا الطيور لها عمود فقري. كل هذه الفقاريات، كل هذه الحيوانات تعتبر من الفقاريات. أيضا يا أبطال درسنا من الحيوانات اللا فقارية، وهي مثل حشرة الخنفساء من الحيوانات أو الحشرات التي ليس لها عمود فقري، بل يغطي جسمها غطاء صلب للحماية. في هذا اليوم بإذن الله سوف ندرس الدرس الثاني بعنوان الحيوانات تنمو وتتغير. ما معنى الحيوانات تنمو وتتغير يا أبطال؟ أحسنت، أي أن الحيوانات تكبر ويتغير شكلها، الحيوانات تكبر ويتغير شكل جسمها وشكلها. فإذا الحيوانات مخلوقات حية تنمو وتتغير وتحصل على غذائها. انظر وتساءل: كيف تختلف صغار الحيوانات عن والديها؟ كيف ان صغار هذه الحيوانات تختلف عن الآباء الكبار؟ تختلف في الحجم، فالصغار حجمها صغير. انظر يا بطل إلى الصغير، إلى هذا النمر أو الفهد الصغير، إنه صغير في الحجم، حجمه صغير. أما الأب فيعتبر حجمه كبير. أيضا الصغار لا يستطيعون الاعتماد على أنفسهم. الصغار لا يستطيعون الاعتماد على أنفسهم في الغذاء والحصول على احتياجاتهم، فتقوم الآباء برعايتهم حتى يكبروا وينمو. استكشف ما أوجه التشابه بين الصغار وبين الكبار، وما أوجه الاختلاف. هناك أوجه تشابه بين الصغار والكبار، وهناك أوجه تشابه. انظروا إلى هذا الأب وإلى أبناء الصغار. هناك تشابه بين الأب وأولاده، صح ولا لا يا أبطال؟ وهناك اختلاف بين الأب وأولاده. انظروا معي. الأشياء التي يقوم بها الصغار: اللعب، طبعا الصغار يقومون باللعب، تناول الطعام، النوم، تعلم الكتابة والقراءة. يبقى إذن هذه الأشياء يقوم بها الصغار فقط، يقومون باللعب وأيضا بالنوم وتعلم القراءة والكتابة. ما الأشياء التي يقوم بها الكبار؟ الذهاب إلى العمل داخل المنزل مثل الطهي، تنظيف المنزل، وتناول الطعام والنوم. هذه الأشياء، الذهاب إلى العمل، يقوم بها فقط الكبار، فالصغار لا يستطيعون العمل، باقي صغير. فهذه أشياء خاصة بالكبار يقوم بها الكبار. طيب ننتقل بعد ذلك يا أبطال إلى هناك تشابه وهناك اختلاف. فالأبناء يستطيعون اللعب وتعلم القراءة والكتابة، بينما الآباء يذهبون إلى العمل والطهي. طب ما هو التشابه فيما بينهم؟
الأبناء والآباء يحتاجون إلى النوم والغذاء، يحتاجون إلى النوم والغذاء. كيف تختلف دورات حياة المخلوقات الحية أو الحيوانات؟ أول شيء أبطال دورة الحياة وهي هذه دورة الحياة المراحل التي يمر بها المخلوق الحي في حياته. نجد أن المخلوق الحي يمر بمراحل، يبدأ بصغير ثم ينمو ويكبر فيكبر شوية، ثم ينمو ويكبر فيتغير إلى أن يصير كبير. إذن أيضا مثل مرحلة حياة الإنسان، يبدأ ببيبي صغير لسه تو حديث الولادة، ثم بعد ذلك ينمو ويكبر يروح صف أول ابتدائي، ثم بعد ذلك صف ثاني ابتدائي فينمو ويكبر، ثم يروح بعد ذلك إلى المتوسطة فيصير شباب، ثم ينمو ويكبر فيروح إلى الثانوية فينمو ويكبر إلى أن يصير في الجامعة، ثم بعد ذلك ينمو ويكبر يصير رجال كبير يتزوج، ثم بعد ذلك يموت. يبقى إذن دورة حياة الإنسان تبدأ بمولود حديث الولادة وتنتهي بشيخ كبير أو رجل كبير. يبقى إذن يا أبطال كل مخلوق حي له دورات حياة. هل تختلف دورات الحياة لهذه الحيوانات؟ نعم، فتختلف دورة حياة الإنسان عن دورة حياة الدجاجة مثلا، أو دورة حياة الماعز يختلف عن دورة حياة الدجاج. يبقى إذن السؤال كيف تختلف دورات الحيوانات؟ انظر معي، دورة الحياة يرقة شرنقة، انتبه معي يا بطل. ما دورة الحياة؟ الحشرات والطيور والأسماك والزواحف والبر مائيات كلها تبيض. أما الثدييات فتلد صغارا وترضع صغارها. طب مين البطل اللي بيجاوب علي؟ الثدييات. أي حيوان يشبه الثدييات؟ أعطيني مثال على الثدييات. بطل مثل الجمل والماعز. أحسنت، بارك الله فيك. أيضا الإنسان يعتبر من الثدييات لأنهم يرضع صغاره الحليب. بينما البر مائيات والحشرات والطيور والأسماك جميعها تبيض. يبقى ما الفرق بين دورة حياة الحشرات والطيور والأسماك ودورة حياة الثدييات؟ الحشرات والطيور والأسماك والزواحف جميعها بيضة، أما الثدييات فتلد صغارها وترضع صغارها الحليب. جميع المخلوقات الحية لها دورة حياة، جميعها لها دورة حياة. دورة الحياة تبين كيف يبدأ المخلوق الحي حياته وكيف ينمو ليصير كبيرا وينتج صغارا ثم يموت، في النهاية يموت. يبقى إذن يجب حفظ هذه صفحة رقم يا أبطال موجودة في الكتاب المدرسي. افتح الكتاب معي يا بطل على صفحة رقم 62 و 63 موجود فيها دورة الحياة. احفظها، تبين كيف ينمو الحيوان ويبدأ حياته وكيف ينمو ليصير كبيرا وينتج صغارا ثم يموت. بعد ذلك ما مراحل دورة الحياة؟ ما مراحل دورة الحياة؟ يستغرق جنين الإنسان حوالي 9 أشهر لينمو ويلد، وبينما يستغرق جنين الماعز 6 أشهر فقط. يبقى إذن هناك اختلاف. جنين الإنسان، هذا الجنين الطفل الصغير المولود الصغير يستغرق في بطن أمه حوالي 9 أشهر، بينما جنين الماعز 6 أشهر فقط. ننتقل بعد ذلك دورة حياة الماعز. يتكون صغير الماعز في بطن أمه، يبدأ ماعز حديث الولادة. هذه دورة. أقول لك يا بطل يلا اذكر لي دورة حياة الماعز. الإجابة تقول لي يبدأ يا أستاذ دورة حياة الماعز بماعز حديث الولادة، ثم ينمو ويكبر فيصير ماعز صغير، ثم ينمو ويكبر فيصير ماعز مكتمل النمو كبير. يبقى إذن هل يختلف الصغير عن الكبير؟ نعم. وتبدأ الحياة من ماعز حديث الولادة وتنتهي بماعز مكتمل النمو. نأخذ بعد كده دورة حياة الدجاج. نلاحظ أن دورة حياة الدجاج تبدأ ببيضة، فهذه البيضة تفقس ويخرج كتكوتا صغيرا، ثم بعد ذلك
ينمو ويكبر ينمو ويكبر هذا الكتكوت ويصبح دجاجة كبيرة أو ديكا مكتمل النمو. طيب ما الفرق بين دورة حياة الدجاج ودورة حياة الماعز؟ سؤال يا أبطال، ما الفرق بين دورة حياة الماعز ودورة حياة الدجاج؟ الفرق هو تبدأ دورة حياة الماعز بماعز حديث الولادة، بينما تبدأ دورة حياة الدجاج ببيضة وتفقس كتكوتا. ننتقل بعد ذلك إلى دورة حياة أيضا الفراشة. دورة حياة الفراشة، دورة حياة الفراشة تبدأ ببيضة ثم يرقة ثم عذراء أو شرنقة ثم بعد ذلك إلى فراشة صغيرة ثم فراشة مكتملة النمو. يبقى ما دورة حياة بعض الحيوانات الأخرى؟ تبدأ الفراشة حياتها من بيضة تتكون في داخلها يرقة، تخرج اليرقة من البيضة وتأكل النباتات وتنمو. صفحة رقم 64 و 65. يبقى تبدأ الفراشة، احفظ يجيك في الاختبار أكمل، تبدأ دورة حياة الفراشة تكتب لي بيضة ثم بعد ذلك يرقة ثم بعد ذلك عذراء، ففراشة صغيرة ثم فراشة مكتملة النمو. عندما تصير جاهزة للتغير تتوقف عن الحركة ويصبح جلدها قشرة صلب. في داخل القشرة تتغير اليرقة ببطء، وهذه مرحلة العذراء، ثم تخرج الفراشة من القشرة وتكبر وتطير. فراشة صغيرة، فراشة مكتملة النمو. بدورة حياة الفراشة مهمة جدا. تأكل اليرقة النباتات لتنمو ثم تصير شرنقة وتتحول لتخرج فراشة مكتملة النمو. يبقى تبدأ اليرقة بأكل النباتات. انظر في صفحة 64، عندما اليرقة توجد على ورقة النباتات تأكل هذه الورقة فتنمو وتتغذى وتكبر تصبح عذراء، ثم بعد ذلك فراشة صغيرة ثم فراشة مكتملة النمو. ماذا تفعل الفراشة عندما يكتمل نموها؟ تعيش وتكبر. عندما تصبح الفراشة كبيرة جدا مثل هذه الصورة تضع البيضة ثم بعد ذلك تموت ثم بعد ذلك تموت. أفكر وأتحدث. فيما تتشابه دورة حياة الماعز ودورة حياة الإنسان. الأسئلة صفحة رقم 65 مهمة جدا. تتشابه. كلاهما يتكون جنينه داخل بطن الأم. عندما يولد جنين الماعز أو الإنسان فإن الأم ترضعه حتى ينمو. عندما يكبر جنين الإنسان والماعز فإنه ينجب صغارا وتبدأ. كلاهما يتكون جنينه داخل بطن الأم. عندما يولد جنين الماعز أو الإنسان فإن الأم ترضعه حتى ينمو. عندما يكبر جنين الإنسان والماعز فإنه ينجب صغارا وتبدأ دورة حياة جديدة. إذن دورات الحياة لا تتوقف. تبدأ بجنين صغير ثم بعد ذلك ينمو ويكبر ثم بعد ذلك يصبح كبيرا مكتمل النمو. إلى هنا في هذا الدرس نتوقف على صفحة رقم 65. أرجو منكم يا أبطال قراءة صفحة رقم 62 و 63 و 64 هامة جدا. أيضا يا أبطال مطلوب منكم حفظ صفحة رقم 51 وهي المفردات الفكرة العامة، ما تعريف الثديي وما هو الطائر وتعريف دورة الحياة وتعريف اليرقة. إلى الملتقى في الحصة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.